تحية طيبة مشاهدي الكرام. لماذا هذا التكالب الغربي والعربي على سوريا لفك ارتباطها بإيران؟ هل وفر العرب يوما البديل لسوريا؟ أم إنهم يتآمرون عليها منذ أن حشد صدام حسين قواته على حدودها في نهاية السبعينات ووقع السادات معاهدة كامب ديفيد في الفترة ذاتها؟ ثم لماذا حلال على الكثير من العرب الارتماء في الحضن الأمريكي الصهيوني الذي عاث خرابا في الوطن العربي، وحرام على سوريا التحالف مع من ساند القضايا العربية وناهض الاجتياح الصهيو أمريكي للمنطقة؟ ماذا كسب عرب الاعتدال من تحالفهم مع أمريكا وإسرائيل غير خراب البيوت؟ ألم يثبت التنسيق السوري الإيراني بأنه الأذكى والأقوى؟ ألا يعود الفضل للتحالف السوري الإيراني في فرملة المشروع الأمريكي الذي أراد تقسيم المقسم وتجزئة المجزأ؟ ألا تشكر دمشق وطهران على احتضان أنبل حركات المقاومة؟ الاتجاه المعاكس بإمكانكم التصويت على موضوع هذه الحلقة. هل تؤيد الضغوط العربية والأمريكية على سوريا لفك ارتباطها بإيران؟ 20.5 نعم، 79.5 لا. أحمد أبو مطر، لو بدأت معك بهذه النتيجة، حوالي 80% من عينة من الشارع العربي مؤشر لا يريدون أي فك للارتباط بين سوريا وإيران، هم مع هذا الخط السوري الإيراني. أنا أعتقد بين من يحمي حصار القطاع. 2، قبل أيام نشرت جامعة ميريلاند حصيلة استفتائها السنوي للرأي العام العربي، ففاز الرئيس السوري بشار الأسد. في مصر 18% للرئيس بشار الأسد، 11% للسيد حسن نصر الله، 10% للرئيس أحمد نجاد، 9% للرئيس مبارك. 80% من المصريين يعتبرون الخطر على بلدهم أمريكا وإسرائيل وليس إيران، وليس ما يقوله الليبراليون العرب. طيب ماشي. أحمد أبو مطر، أنا بصدقك ولا بصدق جامعة ميريلاند ومعهد زغبي للاستطلاعات اللي ما بيخروا المي؟ طيب كيف تفسر أن الشارع العربي، أن الرئيس السوري بشار الأسد كان أكثر رئيس يحظى بشعبية في الشارع العربي حسب التقرير الأمريكي وليس الإيراني ولا السوري ولا كذا؟ بصدقك ولا بصدق أنا؟ صدق من تريد، ولكن أنا عندي حيثياتي الخاصة أطرحها. طب ما أنا بدي طيب شو رأيك بالاستفتاء؟ أنا طيب ما رأيك بالاستفتاء الأمريكي؟ أنا سأقول لك. طيب إذا في مصر تبين أن الحلف السوري الإيراني اللي عم يخوفوا الدنيا منه إنه بعبع وما بعرف شو، في مصر تبين أن معظم المصريين مع هذا الحلف السوري الإيراني. أسألك سؤال، هل تستطيع أن تنكر أن أمريكا جاءت إلى المنطقة عندما غزت العراق لتحويله لتقسيم المقسم وتجزئة المجزأ وتحويله إلى كانتونات وكذا، والأمريكان كانوا مبسوطين سيحولوا المنطقة إلى يستبيحوا كل شيء؟ من الذي فرمل المشروع الأمريكي في المنطقة؟ أليس سوريا وإيران وحركات المقاومة المدعومة سوريا وإيرانيا؟ هل يستطيع أي مهبول أن ينكر ذلك؟ من الذي فرمل المشروع الأمريكي؟ سوريا فرملته في العراق، إيران فرملته في العراق، المقاومة اللبنانية فرملته، المقاومة الفلسطينية. لو تقرأ ما كتب عن دور المقاومة العراقية في فرملة المشروع، وأنت تعلم سوريا وإيران لولاهما المنطقة راحت في 60 داهية. مثل الكرة صحتين على قلبه. بس خليني أسألك سؤال سألك يوم لم تجب عليه. وسأجيبه مباشرة. قل لي ما هو سؤال أنا مشان نجلي للمشاهد. تفضل. طيب أنتوا ليش زعلانين؟ هل كم واحد من التحالف بين العلمانيين في سوريا والمتدينين في إيران، وعندكم كل هالمشكلة مع هذا الحلف، وما عندكم مشكلة مع عرب الاعتلال اللي سماهن وهو سماهن دقيقة، وسقوط هذا السقوط المريح في الحضن اليهودي الصهيوني، من جهة يرفعوا لك رايات الإسلام ورايات الكذا، وهن رايحين مع الصهاينة بفلوسهم بأرضهم بكل شيء إلى العظم. ليش متزعلان عليهم؟ أنا ضد الذهاب مع الخط الصهيوني. طيب بدي أسألك، طيب أيها أحسن تروح مع الخط الصهيوني اللي دمر العراق ودمر فلسطين ودمر لبنان ودمر كل شيء، ولا تروح مع إيران؟ شو عملت لك؟ أنا رأيي لم تجب على سؤالي. ليش أنتوا زعلانين من التحالف بين سوريا وإيران ومش زعلانين من الارتماء العربي
في أحضان الصهاينة. فيك تسترجي تحكي شي كلمة عنه؟ بقدر أحكي. فيك تحكي عن المهتمين بالصهيونية ولا بطلوا خلوك تكتب عندهم؟ لا حيبطل. سؤال يعني طيب، السؤال المطروح إنه ماذا قدم العرب لسوريا؟ لماذا دائما هذا من جهة؟ من جهة أخرى أنت تعلم أن العلاقات بين سوريا وإيران ليست وليدة الأمس، موجودة منذ قيام الثورة الإسلامية. ولماذا يتجاهل الإعلام العربي يعني وقائع التاريخ؟ في نهاية السبعينات ماذا حصل لسوريا؟ ماذا حصل؟ في نهاية السبعينات صدام حسين حشد قواته على الحدود السورية وأعدم الكثير من البعثيين في العراق بتهمة التآمر. هذا صدام. مصر السادات وقع اتفاقية كامب ديفيد في نهاية السبعينات أيضا. أصبحت سوريا في وضع لا يحسد عليه، أصبح متآمرا عليها عربيا. أليس من حق سوريا ومصلحة سوريا أن تتجه حيث مصلحتها؟ المصلحة قبل كل شيء. وجدت في إيران الساند والداعم حتى هذا الوقت، في الوقت الذي كان يتآمر العرب على سوريا في الآونة الأخيرة. دقيقة من الذي وقف مع سوريا؟ من الذي دعم سوريا؟ جملة معترضة بس. والسؤال الأخير طيب لماذا هذه الهجمة على الحلف السوري الإيراني فقط في الآونة الأخيرة، مع أنه الحلف موجود من 79؟ ليش؟ لماذا؟ لأن بسبب اشتداد عود الممانعة والمقاومة وحركات المقاومة. وبالماضي ما كان في أي مشكلة مع الخليجيين كلهم كانوا مع سوريا. عندما كان سؤال بسيط بعد كل هذا الكلام، ألا تعتقد بجواب بسيط، ألا تعتقد أن التحالف السوري الإيراني بالرغم مما كل ما يقال أثبت هو أنه الأقوى والأذكى وهو الذي انتصر شاء من شاء وأبى من أبى؟ وبعد كل هذا الكلام تستطيع أن تنكر ذلك؟ أنا أقول